عملنا كعك الشاي من الشاي. بدك تعرف كيف؟ يلا نحضرها سوا. أول شغلة بدي أعملها، عندي هون كاسة بدي أحط فيها ملعقتين من الشاي الأسود، بحط لربعة تقريبا مي عم تغلي، خليها أكثر شوي معلش. وهلا بزبدة بدي أحط 100 جرام من الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، ونص كاسة سكر تقريبا 100 جرام كمان. وهلا بنضيف بيضة، فرش ليمونة. وهلا بدي انخل فوقهم كاستين من الطحين تقريبا 250 جرام، وبدي احط فوقهم ملعقة صغيرة baking powder ورشة ملح. وهلا اهم شي بدنا نضيف الشاي. وبعد ما لمينا العجينة وتماسكت هيك صار قوامها، ملعقة كبيرة من الحبة السوداء، وملعقتين كبار من السمسم الأبيض. وهلا بنجيب صينية فرن وبنحط فيها ورق زبدة بالعجينة بنفردها. وهلا بعد ما قطعناهم لقطع متساوية بدنا نفردهم بهذا الشكل. وهيك شكلناهم، بس كأنه مكتر لهم سمسم أنا. هلا على فرن محمى مسبقا من 12 ل 15 دقيقة. ما توقعت أبدا إنه الشاي يعطيها هيك طعمة. الشاي عطية طعم كتير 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 طيب.